قررت تأجيل انعقاد الجلسة المجلس النيابي مدة شهر واحد. لم يكد ينهي رئيس الجمهورية كلامه هذا حتى توقفت كافة المؤسسات الرسمية في البلد، كأن من سحب كلام الرئيس عن مجلس النواب على مجلس الوزراء الذي انقطع عن الانعقاد منذ شهر، لكن يوم الخميس على موعد مع جلسة جديدة وأول بنودها رأس الخلاف قانون الانتخاب. جلسة أساساً لنقاش موضوع وإذا بنسميها أزمة قانون الانتخاب. صحيح أنه ما في مشروع مطروح على الوزراء، بس مثل ما بنعرف في أكثر من مشروع اللي عم ينبحث، في اقتراحات وينين انبحثت باللجان النيابية، في قانون الدوحة والستين اللي هو سير المفعول، وفي مشروع لرئيس المئات القديم. يعني اليوم إدراج البند هو لنقاش عمومي حول أزمة قانون الانتخاب. نقاش عمومي، نعم، بس أكيد يعني في حاجة. وردا على ما يثار عن أن الهدف من الجلسة هو مناقشة بند رئيس من خارج الجدول وهو التمديد لحاكم مصرف لبنان، قال فرعون: ما عندي علم، بس أكيد هذا الموضوع يعني بده ينبحث ويقر قبل المدة اللي بعتقد بتنتهي بعد شهر أو أكثر شوي. فرعون رفض تهويل الرئيس بري من الفراغ. نحن متفقين لا للتمديد، وأكيد ما حدا عم بفتش على الفراغ، وطلب المسيحيين اللي عم بيحكي عنه الرئيس بري منهم مطالب تعجيزية، وكل اتفاق بلبنان بده تنازلات. بعتقد بلشنا نمشي بهالتنازلات من كل الأطراف. في صعوبة أكيد، بس التنازلات مطلوبة من الجميع أكيد، بما فيها الرئيس بري اللي عنده بعض الطروحات اللي عم تنبحث. بحسب فرعون اقتربت التسوية، لكن الوقت يدهم الجميع ولم يعد يسمح حتى بتعديل القانون النافذ. فهل تأتي التسوية ستينية على مبدأ لا تغير قديمك فجديدك لن يأتي بك نائبا؟ حسان الرفاعي، قناة الجديد.